صباحو، معكم ماما نجاة. أنا اليوم بدي أعلمكم طبخة جديدة اللي هي رز على دجاج كتير طيبة. عنا المكونات هن دجاج، عنا بهارات ناعمة اللي هي قرفة وبهار وفلفل أسود، فلفل أبيض، اللي بحب فيه 7 بهارات كمان. بدنا لنحط بقلب الطبخة كمان بصلة، ورقتين غار، إكليل الجبل، حب هيل، بهار حب أبيض، بهار حب أسود. كمان عنا جوزة الطيب، عنا قرفة عودين، وطبعا أهم شي ما ننسى الملح. عنا السمنة أو زيت يلي بحب، وهي اللحمة المفرومة الناعمة لحتى نحطها مع الرز. ورز حبة طويلة وللزينة وبيعطوا نكهة كتير طيبة هو اللوز والكاجو. نشعل النار تحت الطنجرة، نحط السمنة، بس تحمى السمنة بنقليه، بس طبعا نكون غسلناه وملحناه وبهرناه قبل، وهيك بنحط ينقلى على النار. بنقليهم ليحمروا، وهلا بنحط فوقهم المي السخنة. بنحط المي السخنة فوقهم. بعد ما حطيت المي السخنة بحط البصلة بعد ما اشيل القمعة لأنها بتكون كلها رمل، بس بخليها بقشرة وبغسلها، بحطها بالطبخة. هول حوالي 3 معالق صغار بهارات، بنحط منهم معلقتين أو معلقة ونص لهون، بنخلي معلقة ونص للرز. بنحط ورق الغار، بنحط هول البهارات كلهم، معلش أطيب. جوزة الطيب بدنا نبرش فوق الطبخة. جوزة الطيب ما بيسوى نكتر كتير. وكمان بنحط معلقة ملح صغيرة. بعد ما تغلي بنسكرها لطنجرة الضغط. إذا تسكرت معنا. إذا تسكرت بحط الطربوش تاع طنجرة الضغط، وبس تطشتش منيح وعلى نار قوية كمان، بنوص النار حوالي نص ساعة. بنحط السمنة على النار ونحط اللحمة لتنقلى، نقلبها منيح لتستوي. فينا نبلش نحط البهارات. جوزة الطيب أطيب شي تعطي كتير نكهة للحمة طيبة. وكمان نحط بقية البهارات، الملح آخر شي. هلا بدنا نحط شوية ملح، مش كل الملح اللي بدنا إياه للرز. منغسل الرز ومنحطه فوقه، بنكون مغسلينه قبل. ما بيسوى نتركه للرز بلا مي لأنه بصير يكسر معنا. بنقلب الرز مع اللحمة كتير منيح. وهلأ فينا نزيد له شوية ملح كمان. هلأ بدي احط مي، بس المي انا بدي اخدها من الدجاج يلي سلقته، يلي هلا استوى عنا، فتحنا الطنجرة لقيناه مستوي. بنوص شوي لنقدر نحط المي.
بما انه انا حاطه بهارات خشنه لازم نصفي المي. الرز يلي حبته طويله بده لكل كبايه كبايتين مي او شوربه حسب ما بتحب. وهيك هلا بنتركن على نار قويه يغلوا منيح، نكون حركناهن منيح ومنغطيهم، وكل شوي نصير نحركهم. لازم بقى ننغص النار على الآخر. بنحط سمنة أو زيت وبنقلي القلوبات. لازم نقلبهم بشكل مستمر ليصير لونهم ذهبي، ودغري بس يخلصوا لازم نشيلهم من السمنة أو الزيت لحتى ما يشربوهم. بحط السمنة اللي بقيت من القلوبات فوق الرزات، وهلأ بدي أقلبهم. قلبي خفيفة. هحط بكاسة لحتى يطلع، بعدين بصبهم بالصحن ليطلع منظرهم حلو. خلصنا وحطينا القلوبات وبدنا ندوق. شو طيبين البهارات واللحمة والقلوبات، كتير طالعين طيبين. تفضلوا يا ماما. هيدي الأكلة ما لا إلك ولا لخيك، هيدي أكلة مش نباتية. الأكل اللبناني متنوع كتير، وهلأ الأيام جاية، وهلأ إذا حبيتوها اعملوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب، واحضروا الفيديوهات يلي قبل ويلي بدها تجي. وكمان إذا حابين أعمل لكم شي وصفة اكتبوا لي إياها على الكومنت وبجرب أعمل لكم إياها. وباي.